فوتوا اكتبوا له. قلنا لك تكرم عينك، حنطلعك على دبي وخلصت السيرة. حكيك هذا ما له معنى، وانا رب التيك توك. فوتوا اكتبوا له واعملوا له report على صفحته. يا عمي خلص حلي عني. الغرور، كيف لو يصير عندك 10 مليون شو بصير لك؟ يا بنت الحلال. ما بتساعك الدنيا. يا بنت الحلال. عمره ما صابني غرور مع انه عندي 10 مليون. يا بنت الحلال. شو هالغرور هاد يا دكتور فود؟ لك خلص please اعملي معروف، بدي ننام، خلي عنا يا عمي، نحن ما لنا هيك، ما بعرف شو بدي اقول لك. ليه عم تحكي لهم هذا الحكي؟ بدي نام. انا ما كان عندي مشاهدات لما جيتك؟ خلص بدي نام. Sorry منك، انت اللي ما عندك مشاهدات. اول ما بلشت مع النسوان كان يجيب النسوان يترقصوا حواليه ويجيب 10000 مشاهدة، 5000 مشاهدة. Sorry، انت استعملت النسوان بفيديوهاتك. ليه بتحكي علي؟ ليه؟ ليه؟ ليه بتحكي علي انا؟ ليه بتحكي علي؟ ما انا قلت لهم انه هو رايح على دبي وماخذني معه. ليه؟ ليه بتقول لهم مشاهداتي وما بعرف شو؟ انا ملكة التيك توك. انا باللوبي تحت. الله معك. انا باللوبي شو نزل تحت، بحب يفللني ورا. بتعرفوا شو عمل في دبي؟ هذا خبركم، هذا كنا في دبي قبل شهر، والله فضح الدنيا، ما خلى علينا ستر مغطى. في عنده عقدة ما بعرف شو، لما هيك مثل هيك بنزعج من حكي بيطلع من الغرفة وبخليني ألحقه. طب في ولد في كذا، اقعد الساعة 3 الصبح اقعد. ليش بتطلع على ال live بتقول لهم ما عندي؟ لا، ما انت قلت كلمة مش مزبوطة، انت قلت انت اجيتي على تركيا ما عندك مشاهدات. انا في مجال عندي نص مليار like. انت بتحكي عني انا؟ فينا ننام لو سمحتي؟ طب اعتذر عن اللي قلته. خي okay sorry، فينا ننام؟ ايه فينا. سكري هال live لو سمحتي. اعتذر. Thank you guys. عم تضحك علينا الصبح، شو بك يا زلمة؟ ما انت اللي حكيت اللي حكيته. Thank you guys, bye. شو بك؟